السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، والله يسهل عليكم البنات في هاد العواشر كلكم. واي وحده دخلت عندي القناة مرحبا والف مرحبا بكم، والله القسم كتفرحوني بال commentaire ديالكم، ب les likes ديالكم، partage. الله يسهل عليكم كاملين البنات. وبالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي خلينا النمرة ديال الواتساب باش نتواصلوا معاك، اختي النمرة ديال الواتساب راه كنخليها مكتوبة، هي اللي مكتوبة في الفيديو، هذه اللي مكتوبة في الفيديو هذيك هي رقم ديال الواتساب، ما عنديش شي رقم ديال الواتساب واحد اخر، هذيك هي. واللي ما دخلش ليها البنات الواتساب صيفطي ليا غير message عادي، انا ندخلك عندي في الواتساب، ولا غير صوني وقطعي انا ندخلك عندي الواتساب ديك الساعات. المهم البنات، هاد الوصفة اللي غادي نعطيكم اللي امورها معكسه، اللي اموره معكسه، كنهضر بجوج بنات وولاد، اللي امور ديالكم معكسه، اللي اي حاجة تتحطوا فيها يديكم عندكم العكس، الزواج فيه العكس، حياتكم معكسه معكسه كلها. غادي ديروا هاد الوصف البنات، اقسم بالله الا غادي تلقاي الراحة ديالك، غادي تلقاي الراحة ديالك وغادي تشكريني. وانتوما هاد الوصفة اللي غنعطيكم غتوليو تعطيوها للناس، غتفيدوا بها غيركم. هادي البنات غادي تحتاجوا اول حاجة كما كنشوفوا الزعفران الحر. ها نتوما الزعفران الحر، الزعفران الحر البنات هو هذا، عندكم تمشيو تجيبوا شي زعفران خور ولا شي حاجة. المهم ها نتوما البنات هو هذا، كيكون كيطلق. ها نتوما هذا هو الزعفران الحر، هذا تيكون مجهد وتيكون هو اللي تيقضي في العمل. الا ما كانش هذا راه ما غاديش، يعني ما العمل ديالكم ما كيقضيش. غتمشيو تشريوه، كيكون اصلا كيكون موجود في مرجان، راه موجود في مرجان، موجود في supermarché، كاينين يعني الزعفران الحر. ها نتوما هذا كيكون في مرجان، كنوريه الناس اللي كاينين في المغرب. راه مهم هذا، الا مشيتو لمرجان غتلقاوه، ها نتوما غتلقاوه كيتباع. الناس اللي على برا راه كيكون موجود عندكم، الناس اللي في الدول الخليجية، السعودية، امارات وسميتو، تنتوما راه كاين موجود عندكم هذا، غير هو تيكون شوية غالي، ثمن زايد. غادي تحتاجي هذا، غتحتاجي اوراق السدر، غتهزي غير شوية من هذا، غتهزي شوية من اوراق السدر، شوية ديال الوراق ديال الحنة. غتجيبوا هادو كاملين وغديروهم في واحد القرعة، غتبيتوهم ليلة الخميس. غيبات كلشي هادشي اللي قلت لكم، اوراق السدر، الحنة، اوراق ديال الحنة، وهذا الزعفران. غادي تبيتوهم في واحد القريعه ديال الماء، قرعه الماء تكون هي صغيرة ياك، غتخليوهم جانبا. نهار ديال الجمعة، هادشي نهار الخميس، غتبيتو في هاد القريعه كامل، اوراق السدر، الحنة، الزعفران، وغادي تسدوا عليها وغتخليوها تطلق مع بعضياتها حتى الغدا. غادا نحتاجو هادي غدا غنحتاجوها. غادي نجيو لغد ليه نهار ديال الجمعة، نهار الجمعة غادي تنوضي، غادي تبخري بالفاسوخ، بالفاسوخ غتجيبي الفاسوخ وغتبخري به، وغادي تنوضي تمشي للحمام. من غادي تبخري، غتبخري بشعرك مطلوق، يعني تطلقي شعرك، ما تخلي لا فيلي لا خاتم لا دمليج لا سنسله لا والو، غادي تبخري كلك عريانه، غتلبسي غير شي حاجة من الفوق، غتحيدي يعني كما كنقولوا حنا سوتيامات، تحيديهم، تحيدي كلشي، غتلبسي بيجامه طويلة بها باش غتبخري وطلقي شعرك. واخا ها حنا تبخرنا، غتلبسي حويجاتك. الناس اللي على برا هو ضروري الحمام، يعني فهمتوا البنات؟ هاد الوصفة هادي ضروري خاصها الحمام. هادشي علاش انا بغيت نقول لكم راه ضروري خاصها الحمام. غادي تنوضي تمشي للحمام، ملي غتمشي للحمام غتغسلي، غتدي مشطه معاك جديدة، كيس جديد، مشطه جديدة، كيس جديد، وصابونه تكون جديدة، مشطه، كيس، صابونه. غتاخذوا غير الصابونه هذيك ديال 2 دراهم عادية، غير داك العادية، ما تاخذوش ديال الريحة واللي بغات تاخذ ديال الريحة تاخذ ديال الريحة. المهم انا تنقول لكم غير صابونه عادية وصافي، ومشطه عادية ديال درهم، واخا راه زادوا في اثمنه، راه المهم يخليها على الله وصافي. المهم البنات غتغسلي، غتمشطي شعرك، غتحكي حاشاكم الوسخ، غادي تدوزي بالصابونه. منين غادي تسالي من هادوك اللي غسلتي بيهم، حكيتي بيها، وغتلوحوهم في الشبكة ديال الحمام، في الشبيكه ديال الحمام غتلوحوا داك الوسخ، هذاك العكس ديالكم كيتلاح، ما غتديهش معاك. وهذيك القرعة اللي بيتنا فيها. هذيك غتدي معاك الحمام، غتصفيها في الدار وتديها معاك ديك القريعه صغيرة الحمام، خلطيها في السطل ودوشي بيها. خلطيها في السطل ودوشي بها، فيها غير اوراق السدر واوراق الحنة وهاد الزعفران، راهم زوينين. راكم عارفين الاوراق السدر وداكشي راه كلهم زوينين. غادي تغسلي بها صافي، وغتخلي هذاك كما قلت لكم البنات، غتخليو هذاك الخرقة اللي غنحكوا بها الكيس، وغتخلي الصابونه والمشطه غتلوحيهم في الزبل، حاشاكم باش تفهموني اشنو قلت، فتلوحوهم في la poubelle يعني في الازبال. غادي تلوحوها، ما غتجيبوهمش معاك للدار، كتخلي الوسخ ديالك تما، العكس ديالك تتلوحيه تم، ديك التابعة وديك العكس كيتلاح تما، ما كنجيبوهش معانا. هذه الوصفة اقسم بالله يا البنات الا ما تحلش لكم العكس وديروها دابا في هاد الوقيته ديال العواشر، ماشي تقولوا تا يفوت العواشر ولا عاد نديروها، ديروها دابا، راها زوينة خطيرة وغتحسوا بالراحة وغتشوفوا القبول اللي غادي ينزل عليكم البنات، وتشوفوا الهيبة اللي غتنزل عليكم. العكس الا كان بينك وبين يعني الصاحب ولا راجلك ولا عائلة ولا كلشي كيتحيد والله ما كتبقى شي حاجة. جربوها البنات وغترحموني عليها، ما غتخسروا حتى شي حاجة. وشنو قلت لكم، الخميس الجمعة تمشيو للحمام، من راه باينة، راه الجمعة كنوضوا الصباح كنتبخروا كنمشيو للحمام. ها نتوما الناس اللي ما كتعقلش، غادي تجيبي الزعفران غديريه في قرعه ديال الماء، قرعه ديال الماء تكون غير صغيرة، غير قرعه الماء صغيرة ديال الصغيرة كاع الصغيرة، غتلوحي فيها 7 الاوراق ديال الحنة، 7 الاوراق ديال السدر، وغتلوحي شوية ديال الزعفران الحر، شوية الزعفران الحر. غادي تسدي على داك القريعه وتخليها تبات حتى الجمعة. غنديروها الخميس، الجمعة غنديها معايا الحمام هاد القريعه، نصفيها من ديك الشيء وغنديها معايا، ماشي تمشي الحمام عاد نبدا صفيها في الدار وديها معاك مصفيه. ولا غد ليه غادي تحيدي حويجاتك وتلبسي غير بيجامه تكون طويلة، تحيدي المقبض، الخاتم، السلسلة، طانكات، كلشي حتى حاجة ما تبقى. وغادي تبخري بالفاسوخ، بالفاسوخ ماشي الجاوي ولا شي حاجة، تبخري غير بالفاسوخ، تبخري مزيان بالفاسوخ، وغتلبسي حوايجك وغتنوضي تمشي للحمام حتى العشية. المهم انتي ديك الساعات فوقتاش ما بغيتي تمشي للحمام، عشية في الليل غتمشي للحمام، غادي تغسلي بالصابونه والكيس والمشطه، هادو كتخليهم في الحمام ما غتجيبيهمش معاك. خودي كيس عادي، خودي مشطه عادية، ما تاخذوش ديك الكيس الغالي وداكشي، جدادين ماشي ديالكم ديال الدار، باش كنأكد عليكم جداد، ما تقوليش لي عندي في الدار جديد، غتشريه جديد. متفقين؟ غتلوحوهم في الشبكة وغادي تجي بحالك للدار صافي. حيدي العكس عليك، خرجي بحالك. منين تخرجي بالحمام انت جاية في الطريق وقولي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعني يا ربي تسهل عليا هادي. المهم ذكري الله وربي غيسهل عليكم، مع ان هادشي ما فيه حتى شي حاجة، ما فيه لا شعوذه لا والو حتى حاجة. غتحيدي داك النحس وداك العكس وديك الشيء كامل غتحيديه تما وتجي. والله يسهل عليكم البنات في هاد العواشر ان شاء الله. وخليو لي les likes زوينين و commentaire، واللي بغات تواصل معايا في اي حاجة، بغيتي مساعدة، بغيتي اي حاجة البنات، ها الواتساب كنخليه، دخلوا عندي، مرحبا بكم.